يسري عمارة وقت حرب أكتوبر كان لسه نقيب في الجيش المصري، بس اسمه اتحفر في التاريخ كبطل. هو اللي أسر عساف ياجوري، أشهر وأكبر أسير إسرائيلي في حرب 73، قائد لواء مدرع كامل وقع في إيد جندي مصري. وعساف ياجوري نفسه حكى اللي حصل في مذكرات، وقال إنه كان مقتنع اقتناع كامل إن المصريين ضعاف وسهل يتفككوا وأعصابهم ما تستحملش الصدمة، وده اللي خلاه يوم 8 أكتوبر الساعة 2:30 الظهر يؤمر دباباته ومجنزرات لوائه إنها تتحرك بأقصى سرعة، مش بس للهجوم لكن علشان تثير سحب تراب وغبار تخبي حجم قواته الحقيقي وتعمل ربكة في صفوف الجنود المصريين. وبيقول انه كان واثق زيادة عن اللزوم، وان اللواء بتاعه بيتقدم بعرض 3 كيلو متر وبسرعة عالية ومن غير مقاومة تذكر ولا حتى طلقة تقلقه. فتح الاتصال اللاسلكي بالجنرال آدان، والراجل كان قلقان فسأله عن موقف اللواء، فرد عليه عساف وهو بيضحك وقال له كل حاجة تمام، ودباباتي بتدوس الجنود المصريين ومفيش أي محاولة لصد الهجوم لحد دلوقتي. وبيقول انه لسه مخلص كلامه وفجأة أول 3 دبابات يبلغوه انهم قربوا من ضفة القناة، وفي اللحظة دي بالظبط حصل اللي ما كانش في الحسبان والدنيا اتقلبت فوق دماغهم. المصريين كانوا عاملين كمين محكم ومحدش فاهم ازاي قدروا يمسكوا اعصابهم ونيرانهم كل الوقت ده. وفجأة المدفعية المصرية فتحت نار بكثافة ودقة مرعبة، كأن في ضابط مصري واقف فوق كل دبابة إسرائيلية وبيوجه الضرب بنفسه. وفي نفس اللحظة جنود المشاة طلعوا من حفرهم وجريوا ناحية الدبابات بصواريخ قاتلة من غير تردد ولا خوف من الموت. الدبابات بتنفجر والجنود والضباط بيقفزوا منها وبيصرخوا وبيدوروا على أي مكان يهربوا فيه، لكن رشاشات المصريين كانت أسرع والصوت بيعلى وبعدين يسكت. بعدها المصريين قربوا منهم أكتر، وساعتها عساف فهم إن مفيش مهرب، فرفع إيده لفوق وبقى يصرخ وهو شايف الموت بيقرب منه: أنا جنرال ما تقتلونيش. واتصدم لما الضرب وقف وجندي واحد بس كان لسه هيضرب، لكن قائده زعق له بصوت حاد ووقفه فورا. وبيقول إنه مشي وسط الجنود المصريين وهو متأيد ومش قادر يمسك دموعه وحاسس بالإهانة والانكسار، وشايف نظراتهم حادة وصارمة بس من غير ما حد يمد إيده عليه، وكان متوقع في أي لحظة إنهم يقتلوه هو واللي معاه. واتاخد لمقر قيادة الفرقة اللي كان مكلف يخترقها، ولاحظ هدوء وبرود قائدها، فحاول يتكلم وقال له إنه في حياته المدنية عنده فندق في تل أبيب، وقعد يشرح له قد إيه الخطة المصرية كانت محكمة وقد إيه الجنود المصريين كانوا بيقفزوا على الدبابات من غير ما يفكروا في أي حاجة حتى لو كانت الموت نفسه. القائد المصري رد عليه بهدوء وقال له إنهم بيحترموا اتفاقيات جنيف وإنه هيتعامل كأسير معاملة طيبة، وأشار بشكل غير مباشر للي حصل للمصريين في 67 وقال له مع كده مش هنعاملكم بالمثل وهتلاقوا معاملة إنسانية. وبعدها اتنقل لمقر المخابرات في القاهرة واتعمل له استجواب جديد بأسئلة عسكرية وسياسية واجتماعية واقتصادية وعن شخصيات عامة كتير، وهو نفسه بيقول إنه شبه متأكد إن كان وسط اللي بيستجوبوه أستاذ علم نفس على الأقل. خلال الفترة الجاية هبدأ أنزل فيديوهات طويلة بتحلل الأحداث اللي مولعة اليومين دول والترندات السياسية زي ما هي من غير تلميع ولا تهويل. ولو حابب تسمع تحليل سياسي هادي ويفهمك الصورة كاملة اشترك معنا في القناة التانية واسمها مليون قاعدة.